اهلا وسهلا الخوت، اليوم جينا نهضروا على واحد الموضوع مهم. اليوم غادي نهضروا على اقليم شفشاون، اقليم شفشاون المنسي في شتى المجالات، وحاليا هما محتاجين للدعم ومحتاجين للمعاونه. اكثر اقليم اللي محتاج حاليا لانه هو المتضرر الاكثر. بينما كاين بزاف المدن تعرضوا للفيضانات ودخلوا الماء لديورهم، فهذا كيكون غير دخول الماء الى الديور ديالهم وصافي. مع العلم ان اقليم شفشاون المتضرر اكثر لانه ديورهم تهدموا، كيف ما كتسمع تهدموا. فلهذا الله يرحم بها الوالدين نشوفوا جهه ديك الناس اللي هما اللي محتاجين بزاف، محتاجين نوقفوا معاهم. نخليكم مع هاد الشاب ديال المنطقة ايوب جبلي في هذا الفيديو ديالو كيفاش كيهضر بحرقه على الناس. واش ماشي مغاربة؟ واش حنا ماشي خوت؟ الله خرج بلاغ الحكومة كيدعم المتضررين بالفيضانات ب 3 المليار الدرهم، وكان اقصاء مدينة شفشاون. ما عرفناش هذا الاقليم عباد الله واش عامل شي ذنب. هذا الاقليم ديما مقصي، جهة طنجه تطوان الحسيمه ديما مقصي. هاد الناس واش اغنياء؟ ونخليكم مع فيديو تاني ديال شاب تا هو من المنطقة كيفاش كيهضر على هاد الناس. صراحة الناس تضرت بزاف. هانتم الاخوان، هذه اغبالو، دوار اغبالو، اقليم شفشاون، جماعة تناقب. هانتم الدوار كامل مشى الاخوان، كلشي مشى والحمد لله. هادشي اللي عطانا الله، الحمد لله يا سيدي ربي. ولكن الاعلام ديالنا خصو يصور شوية ديال الناس ديال الجبل، عاود ما يصوروش على المدينة، ما يصوروش على القصار، صوروا الناس ديال الجبل. الناس ديال الجبل كاملين مشاو لهم الديار، مشاو لهم الكسيبه، كلشي مشى. كيف ما شفتوا الخوت، هذا كان هو الفيديو ديالنا اليوم. فلهذا ما عليك الا تبارطاجي هذا الفيديو، ما غنقولكش دير like، mais غنقول لك partager. Partager. الله.